السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة فيديوهات VHDL. اليوم في هذا الفيديو راح نحكيو على لي تيب دو ديسكريبسيون بعد ما حكينا على ستركتور جينيرال دان كود VHDL، وحكينا ايضا على دي نوسيون دو باز. دونك الفيديو الثالث راح نحكيو على لي تيب دو ديسكريبسيون. ما عليكم غير تتبعوا الفيديو لمزيد من المعلومات. اللي مازال ما ابوناناش في لاباج يديرنا ابوني ويديرنا اعجاب على الفيديو اذا عجبو، ويشوف لي فيديو الاخرين اذا مازال ما شافوش باش يكون معنا اجور. نبداو على بركة الله. دونك كما قلنا في الدرس الاول بلي يا 3 تيب دو ديسكريبسيون في VHDL. كاين تيب دو ديسكريبسيون في لو دوني، كاين تيب دو ديسكريبسيون كومبورتيمونطال، اي كاين تيب دو ديسكريبسيون ستركتورال. راح نقسموا لي تيب هادوما في دي بليزيور فيديو. شاك فيديو نديو ان تيب اون بارتي من تيب ونديرو دي زيكزامبل عليه حتى نفهمو بها دي انستركسيون اللي يتماشاو مع التيب هذاك جينيرالمون. دونك راح نبداو بالتيب دو ديسكريبسيون في لو دوني. لو تيب دو ديسكريبسيون في لو دوني يكون جينيرالمون يكونوا دي زيكواسيون بوليان، و تانيك يكون او نيفو دي زيكواسيون بوليان يكونوا لي انستركسيون اللي فيه كامل لي انستركسيون كونكورونسيال. واش معناتها دي انستركسيون كونكورونسيال؟ معناتها سوا اون اسينياسيون ديريكت دو سينيال. par exemple يكون عندنا كيما في ليكزامبل هذا بور اكزور، كيما راه لا صوتي نتاعنا سميناها اكزور بور اسيني ا اند نوت بي، معناتها بي بار، اور نوت ا هي ا بار اند بي. دونك اكزور بور اسيني ا اند بي بار، اور ا بار اند بي، ا بار بي. كيما نعرفوا هذه معروفة. دونك نديرو نوتر اكزامبل. l'exemple deuxième c'est un comparateur de deux bits. bit الاول a والبيت الدوزيام b. عندنا يكون égal كي يكون a égal à b، معناتها كي يكون a 0 et b 0، ولا A1 et B1. Donc tout simplement راح تكون directement la sortie égalité assignée à A and B. نخدمو direct la porte logique AND. في supériorité la sortie SU دي معناتها supériorité. واش لازم يكون عندنا؟ لازم يكون عندنا B supérieur à A. وفي الحالة هذه وقتاش كيكون عندنا نشوفو طابل فيغيتي واش راح تكون عندنا تكون عندنا ابار. وعلاش ابار؟ باسكو هنايا عندنا في سوبريوريتي وين كاين ان في سوبريوريتي نروحو لليني هذاك نصيبو بلي ا سي ان زيرو. دونك باش بو اوبتيندرا ان مع الاند انت تمشي غير بالان تمشي بالزيرو. دونك 0 and 1 égale à 0, 1 and 1 égale à 1, mais 0 and 0 égale à 0 ماشي égale à 1. pour obtenir un 1 لازم يكون عندنا في les deux côtés 1. donc واش راح عندنا a bar and b pour obtenir supériorité, et l'infériorité عندنا ان assigné à a and b bar. donc هذه هي، وهذوما كامل لي انستركسيون كونكورونسيال. c'est une assignation directe du signal. donc هذا لو كا الاول. لو كا الدوزيام يقدر يكون عندنا ان دي دو assignation conditionnelle du signal، اما ال when else ولا ال with select. دونك اليوم راح نحكيو على ال when else. ال when else السنتاكس تاعها كيفاش راح يكون؟ ال when else يكون كيما راكم تشوفوا السنتاكس تاعها x assigné à signal 1 when condition 1 else signal 2 when condition 2 else signal 3 et ainsi de suite. دونك تشبه بزاف للاف
هاد السنتاكس تاعها. دونك اذا ما كانتش الانستركسيون لا كونديسيون الاولى ما تحققناش ما ناسينيوش لو سينيال الاول، سينو كونديسيون دوزيام سينيال دوزيام، سينو كونديسيون سينو سينيال تروزيام. نديرو ان اكزومبل. الميور اكزومبل سي ان multiplexeur de 4 entrées, 2 adresses et une seule sortie. La sortie Q assignée à A, maintenant la valeur de A, when la sélection, les deux pins de sélection sont égales à 0, 0. Sinon, égale à B, when la sélection égale à 0, 1. Sinon, si when sélection égale à 1, 0, sinon D. Donc, toujours la fin كامل تاع assignation تاع when else نديرو point virgule. À part ça, ما كاين ni virgule ni guillemets ni rien. Donc عندنا les guillemets bien sûr في sélection parce qu'on a un vecteur de 2 bits. دونك هذا واش كان عندنا اليوم. الفيديو اللي راح نحكيو على الويد سيلكت. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تابونيو لنا لاباج هذه، تزورونا على الفيسبوك والانستغرام اذا كانوا عندكم دي كيستيون بور بليس دانفورماسيون. جيسبر يكون عجبكم الدرس هذا وتكونوا استفدتوا منه. الى الفيديو الجاي ان شاء الله.